السلام عليكم. اليوم ان شاء الله الناس اللي كيسولوا على كاميرا تقدر انك دير بها les vlogs وفي نفس الوقت تقدر انك دير بها les photos ب qualité مزيانه. عندنا اليوم ان شاء الله كانون M50، M50 la Mark 2. اول حاجة باش ما يبقاوش تدوخوا في la Mark 2 و Mark 1، كيفاش نعرفوا الكاميرا ديالنا واش Mark 1 ولا Mark 2؟ كنمشيو لهاد la partie، كنلقاو la Mark 2. الا كانت Mark 2 1 غتلقى غير M50 مكتوبة. هاد القضية بزاف ديال الناس كنشوفهم des posts، ناس كيشريو ما عارفينش عندهم ال Mark 1 وكيلونسيوها على اساس انها Mark 2. M50 Mark 2 كتجينا ب 24 mégapixels، la vidéo Full HD ب 60 اطار في الثانيه، 4K ب 25 اطار في الثانيه. بالنسبة للكاميرا 4K راه فيها croppé، 4K اللي زعما اللي من الاحسن كتصور Full HD ب 60 FPS. باش تعرفوا شنو كاين، l'objectif اللي كيجي مع هذه الكاميرا هو 15 45، focus STM ما كيتسماش focus ديالو. كاميرا صغيرة بزاف البلاصة ديال الميكروفون، l'écran rotatif وكبيره في اننا نشوفوا l'image ديالنا. دابا كتلقى غير G7X مثلا Mark 2 وصلوها ل 5000 درهم، كاين اللي كثر حيت ولا عليها الطلب كثير. G7X Mark 3 راه كنظن وصلوا وقيلا شي 8000 درهم، شي 7500 في l'occasion. خذ ال M50 Mark 2، كتبان لي ان qualité prix راه حاجة مزيانه. حتى la qualité وال capteur ديال هادي ماشي هي ال capteur ديال G7X Mark 2، غير الاخرى كتكون صغيرة شوية في الحجم، كتصلح les vlogs وكتصلح انها تستعملها استعمال يومي وتقدر انك تخشيها في جيبك. هذه كتجيب واحد كبيرة عليها شوية. بالنسبة لهادي راه فيها ال M50 Mark 2 فيها stabilisation، ال batterie LPO 12. في ال Mark 2 كيشد تقريبا شي 315 تصويره، في ال Mark 1 ديال M50 كيشد تقريبا شي 240. l'écran ديالها راه tactile، autofocus، wifi، كاع داكشي اللي غتبغي غتلقاه فيها. الثمن ديالها 5700 درهم اللي غادي تبقى ان شاء الله. اللي بغاها يتواصل معنا، التوصيل عندنا في المغرب كامل، فين ما كنتي كنقدروا نصيفطوا لك لعندك. سهلة في الخدمه، انك قادر تستعملها بزاف. وبالنسبة للناس اللي G7X Mark 2، Mark 3، راه الناس اللي طلعوا لهم الثمن راه ولا عليها واحد الطلب كثير بزاف. راه كانت حنا عاقلين كنبيعوا la Mark 3 ب 5000 درهم، كنبيعوا la Mark 2 ب 3500. دابا تزاد تقريبا واحد 3000 درهم، 2000 درهم، 2500 في الكاميرا. راه حاجة اللي ماشي عاديه، مبقاتش كدور كاع، ولات قليله بزاف. الناس كيشوفوا des vidéos قدام ديالنا وكيسولونا على راه ما بقاش داك الثمن. هني راسك، دابا كلشي طلع للسما. على ما كنبغيوش نجيبو لكم نبيعو لكم واحد الثمن اللي غالي بزاف. اي حاجة كيكون فيها ثمن مزيان راه كنجيبوها لكم. السلام عليكم.